شفنا célébration ديالك في البيت الثاني اللي ماركيتي، شنو الله على حكيمي. تعني بها؟ لا، عاد شفت الياس. الياس. كيعرفني اواه اواه، قال شفت الياس. في البيت الثاني اللي ماركيتي، شنو بغيتي تعني بها؟ لا، عاد شفت الياس. الياس المالكي. كيدير كنا في كيس ليك وعجبني الحال، ومع صحابي قلنا من ماركي غادي نديرها كده. وكي جاك هذا الماتش اليوم؟ كان مزيان، كان مزيان، ما كان. اواه اواه، بلاش الدراري، اقسم بالله نخليكم مع واحد الماتش ضربت في السقف. حكيمي كيعرفني، راه عمت قبيله في البحر وما دوشتش، ودابا الملحه كطيح ليا على عينيا. واش اشرف حكيمي كيعرفني؟ الدراري غنمشي دقيقه يضرب، انا درا خاص يضربني البرد، والله ضربت في السقف غنمشي يضربني البرد. شفت الياس، قال لي شفت الياس المالكي. انا كيعرفوني الناس. واش حكيمي، اشرف حكيمي كيعرفني انا؟ دراري اقسم بالله ضربت في السقف، ضربت في السقف. غنمشي ندير لكم شي موسيقى وغنمشي دقيقه ونمشي، والله العظيم.